السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيتكم بوصفه تاع كاطو ما شاء الله، يذوب في الفم، هشيش طري بحشو بنين ما شاء الله. المهم هنايا غادي نقسم لكم حبه باش تشوفوا الحبة الكاطو كي جا. غادي نقلع غير هذاك الديكور باش نقسم الحبة. شوفوا هنا البنات، الفيديو راه يهضر على نفسه، يعني ما شاء الله بكريمه. ويعني انا درت حشوين، دوك تشوفوهم في la vidéo. المهم شي غادي نحتاجو في الوصفة، غادي نحتاجو 125 غرام تاع المارغرين. 125 غرام تاع المارغرين غادي تقطع لنا 24 حبه. كي تلصقوا الحبة مع الحبة يعني تجي 12 حبه. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. غادي قلت لكم 125 غرام تاع المارغرين، غادي نزيدو معاها زوج مغارف تاع السكر ناعم sucre glace، وعندنا مغرف ونص تاع المايزينا، وعندنا صفار حبه بيض، عندنا la vanille. وهنايا غادي نخلطوا كاع المكونات مع بعضهم حتى يتجانسوا ويولونا على شكل كريمي. كما لاحظتوا هنايا البنات ما درنا لا خميره كيميائية لا والو. غادي نخلطوا المكونات مع بعضهم، من بعد نقعدوا نضيفوا في الفرينة غير بالتدريج حتى نتحصلوا على عجينه متماسكة كما عجينه الصابلي، ما راهيش طرية بزاف وما هيش يابسة بزاف. شوفوا القوام تاعها هنا البنات. وغادي نبداو شوفوا هنا البنات، هادو هما les moules normalement اللي راهم دايرين حاله في مواقع التواصل الاجتماعي. بصراحة انا عجبني يعني الشكل تاعهم. وغادي نبداو نشكلو في الحبات بالوحدة كما تقدو. ثاني اللي تبغي تحل كاع العجينة وتطبعها ومن بعد تبدا دير بالحبه ثاني اللي تساعدكم. انايا نبغي هذه الطريقة. المهم هنايا الحشوه الاولى اش غادي نحتاجو فيها، غادي نحتاجو كريمة التيراميسو. هذه كريمة التيراميسو غادي تلقوها متواجدة في المحلات تاع اللي يبيعوا لوازم الحلويات، غادي تلقوها بالميزان، وكاينه ثاني بتنباع ب les boîtes. وعندنا هنايا كريمة سائله كما شفتوا هنايا 35%، باش 35% غادي تكون سهلة الخفق. وهنايا عندنا كريمة التيراميسو، استعملت 4 مغارف تاع 4 مغارف كبار. والكريمه السائلة غادي نديرو نصف الكمية تاع التيراميسو. المهم ودرت عطر القهوة هنا، اللي ما تبغيش البنه القهوة ما ديرش، دير غير الكريمة كما هكا غادي تجيها يعني شابه. وهذه الكريمة شوفوا هذا الكاطو جا بنه ما شاء الله، الله يبارك، ما نحكي لكمش عليه، جربوه وغادي تكتشفوا وحدكم. المهم هنايا هنا عمرنا الحشو الاول تاع كريمة التيراميسو، وهنايا الجهة الثانية غادي الحشو الثاني غادي نعمرها بالديكوجيل بذوق الشوكولا. ثاني هو غادي يعطي بنه، يعني غادي تلقوهم متناسقين ما شاء الله في الذوق. الكريمة تاع التيراميسو مع الديكوجيل بذوق الشوكولا، يعني الله يبارك. المهم هذيك الديكوجيل حاولت باش نديره في الحواف باش الحبة تلصق لي. غادي نلصق الحبة مع الحبة، وهنايا غادي ندير غادي من بعد نطاليهم بالشوكولا كما راكم تشوفوا. وهنايا التزيين اي كما تبغي. انايا كانوا عندي هاد الوريدات واجدين درتهم. وهذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم.